نجي للقطعة اللي بلاياها الحاسبة، خلينا نقول ما تتجمع. وأول قطعة اللي أي شخص يريد يبني الحاسبة مالته يشتريها، يهتم بيها، يهتم بالحجم مالتها وبالشكل مالتها، اللي هو الكيس. الكيس هو اللي راح يجمع لك كل الكومبوننتس اللي موجودة داخل. يجمع لك من دي في دي، السي دي، المذر بورد، البروسيسور، الرام، الهارد، الفانات كلها الموجودة كلها تنحط، باور سبلاي راح ينحط بيه. فهو راح يجمع لك خلينا نقول محتويات الحاسبة عدا المونيتور الشاشة، عدا الكيبورد والماوس. فهذا يسمى الكيس. كيس كمبيوتر كيس also known as، إلى أسامي متعددة: كمبيوتر شاصي، كابنت، بوكس، تاور، enclosure، housing، system unit or simply case. تمام، هاي الأسامي مالته اللي يطلق عليه. is the enclosure that contains most of the components of the computer, usually excluding شنو the display مثل ما قلنا keyboard and mouse. If you are building your own computer، إذا أنت قاعد تبني الحاسب مالتك، selecting the case will be one of your first choices to make. يعني كلش مهم هو اختيار الكيس مالتك إذا أنت قاعد تبني الحاسبة، خاصة أهل اللي يلعبون جيمز. الجيمرز هم أكثر شيء مهتمين ببناء الحاسبة عم تصير مواصفاتها عالية مثل ما هم يريدون، فكلش مهم اختيار الكيس بالنسبة لهم. وطبعا أهم اختيار هو بالنسبة للكيس يعتمد على حجم المذر بورد. المذر بورد هي اللوحة الأم، راح إن شاء الله ناخذها، اللي هي القطع البقية كلها تتركب عليها. الرامات تتركب عليه، البروسيسور يتركب عليه، الهارد يتركب عليه، كارت الشاشة يتركب عليه، كارت الصوت يتركب عليه فرضا. فالمذر بورد هو القطعة اللي هنا تنحط بالضبط على هذا خلينا نقول الظهر مالت الكيس. تمام، والكونكشنز مالته هنا ظهرا على ذني. شوف ذني الأشرحة، عفوا الخانات اللي موجودة يسموهن البيز، هذني باي. Look, the type of case, its size, orientation, the number of bays you will need to add. يعني ذني يعتمد انت شو تريد الكيس مالتك، ايش قد كم بيبي. تمام، باور سبلاي مالتك، طبعا باور سبلاي الحجم مالته دائما يكون ثابت، السي دي والدي في دي ايضا ثابت. الهارد ممكن يجي باحجام مختلفة، الرامات تعتمد على المذر بورد، البروسيسور يعتمد على المذر بورد، والبيز غالبا يكون احجام من نفس الشيء، بس لكن الكارتات احجامها اكيد مختلفة، لكن الكونكشن مع المذر بورد غالبا يكون حسب نوع محدد. ف يجي بي سايزز اكيد مثل ما قلنا. cases can come in many different sizes known as form factor. السايز تعتبر على يعني معامل الشكل حسب شكل المذر بورد غالبا. The size and shape of a computer cases is usually determined by the form factor of the motherboard. مثل ما قلنا بأنه يعتمد على اللوحة الأم اللي راح تنحط ذني جوا. Since it is the largest component of most computers، يعني كون المذر بورد هو أكبر خلينا نقول component يدخل بداخل الكيس، فلذلك يعتمد عليه. انا ما اقدر اكون مذر بورد هسه، ان شاء الله من نوصل المذر بورد راح اكون مذر بورد، لكن كيس حجمه كبير ومعروف الكيس يعني شكله. هذا راح تشوفوه من الخارج، طبعا هذا يعني منتزع، اكو غلاف هنا واكو قطعه هنا موجوده منتزعه من عنده، يعني بس ظاهر بس شكل الكيس. هناك اللي شرح بانه اكو سايزات مختلفه لان different types. بعض الكيسات يكون بشكل عمودي. هسه عندكم بالمختبر شكلها بالمختبر مالت الحاسبات واقف عمودية. تمام، يعني الكيس يوقف بالطول. اكو كيس يوقف بالعرض، يعني تحطه على الميز. اكو كيس تحطه وتحط الشاشة فوقه. انواع مختلفة من الكيسات، يعني اكو حتى الثكنس الارتفاع مالته 2 انش بس، والعرض مالته عريض، بس المهم الارتفاع مالته بس 2 انش، والشاشة مالته تنحط فوقها، يسموه بيتزا بوكس، بحيث شلون علبة البيتزا. اكو فلات ديسكتوب، اكو مو فلات، اكو تاور يسموه. تاور هو العمودي، الفلات ديسكتوب اللي هو الافقي، والبيتزا بوكس اللي نحط الشاشة فوقه.